باش نفهمو هادشي هذا غادي ندوزو ليكزرسيس. ليكزرسيس اللي عندنا هنايا واحد ليكزرسيس سامبل دينيسياسيون كيما دايما. دونك la SA Soman est constituée le 2/1/2020 avec un capital de d'1 million de dirhams divisé en 10 000 actions de 100 dirhams, c'est-à-dire la valeur nominale des actions est 100 dirhams. Les apports sont constitués par l'apport en nature et meubles 8100 dirhams, dont un terrain de 200 000 dirhams, grevé d'une dette de 200 000 dirhams. C'est-à-dire, il y a un cas de figure où on a un apport mixte. Les apports en nature mixte. Fait un apport pur et simple et un apport au titre onéreux. Ou l'apport tani ou l'apport en numéraire, les apport de 400,000 dirhams ou apport pur et simple. La condition de la libération. Les apports en numéraire sont libérés du 1 quart à la Constitution. La Constitution qui a la libération dit le minimum légal, les le 1 quart. Par versement bancaire. Les frais de la souscription sont ou les s'élèvent à 5000 dirhams sont payés par chèque le 10/5/2020. Le conseil d'administration procède le 1/5/2020 à l'appel du deuxième quart et accorde un délai de 15 jours pour la libération. بالنسبة لا كوريكسيون، أول حاجة كنديروها كما بقيتو عاقلين، إلا بقيتو عاقلين على كما بدينا من الأول، كنديرو لا ديستانكسيون ديال لي زابور، كنشدو لي زابور وكناناليزيو واش ابور ا تيتر اونيرو، ابور ميكس، ابور بور اي سامبل، باش نعرفو لا فالور ديال لو كابيتال ونعرفو حتى لا فالور ديال لي زابور باغ ناتور. عندنا لي زابور كما قلنا لي زابور ميكس ها هما، لي زابور ا تيتر اونيرو ها هما. لي زابور ميكس كيعطيونا لي اون بريزون لا بريز ديال لا ديت وتيعطيونا دي droits sociaux. لا بارتي ديال لي droits sociaux من لي زابور ميكس هي لي زابور بور اي سامبل، ولا بارتي اللي كتعطينا لا بريز دو ديت هي لا بارتي ا تيتر اونيرو. دونك خصنا نقصو لابور ا تيتر اونيرو من لابور ميكس باش يعطينا ابور بور اي سامبل، وهادشي اللي درنا. 800,000 نقصنا منها 200,000 عطاتنا 600,000. و لي زابور اون نيميرير هما 400,000 دو تيل فاصون كو لا كومبينيزون ما بين لي دو زابور كيعطيونا الكابيتال ديالنا. دابا ندوزو لا كونطابيليزاسيون. كما قلنا لا اسوسيي كونط دابور، هاد الهضره هاد اللي كنت قلتها في الفيديو اللي فات. اسوسيي كونط دابور اون ناتور، اسوسيي كونط دابور اون نيميرير، هادو ماشي دي كونط كاينين في بلان كونطابل، مي حنا كريينا دي سوبديفيزيون طونك لا لوا كونطابل نو دون la possibilité de faire ça. ما جبتش هادشي هذا من دماغي. دونك لا لوا كونطابل كيعطينا لا بوسيبيليتي باش نديرو لا سوبديفيزيون، حيت كيقولك لا سوبديفيزيون دي كونط autant des comptes que l'activité exige. يعني l'activité ديالك الا كتexige des subdivisions des comptes، exige faites des subdivisions des comptes. Donc les apports هذا en nature ها هما، les apports numéraires ها هما، الكابيتال سوسيال ها هو. الشات ما بقاش نقولها هو. لا سوسيتي ولا لا سوسيتي كونط دابور اون نيميرير غادي تقسم لجوج. هاد لو كونط هذا ديال لو ديت غادي تقسم لجوج، غادي يولي اون بارتي ابلي نون فيرسي اللي هي لا بارتي اكزيجيبل دابا اللي خصنا نخلصوها، ولا بارتي نون ابلي اللي ما خصناش نخلصوها دابا هي اكزيجيبل كيتسالنا ولكن ما خصناش نخلصوها دابا. اسوسيي كونط دابور اون نيميرير. شنو درت هنايا؟ انوليت هاد لو كونط هذا باغ هاد لي دو كونط. دابا دوغينافون غنولي نتعامل غير بهاد لي دو كونط هادو. واحد القضيه مهمه طلب بالنسبه لهاد لا ليبيراسيون، اون ليبير لا فالور نومينال ديال لاكسيون، ماشي الكابيتال، ماشي لو نومبر داكسيون. لو ان كار ماشي لو ان كار ديال 4000 وماشي لو ان كار ديال 400,000، لو ان كار ديال 100 درهم ديال لا فالور نومينال. هادي الغيست وهذه الغيست انتاكت. بالنسبه لا كونطابيليزاسيون الثانيه نستطيع لا ليبراسيون. terrain bâti
bâtiment, banque, apport en nature, STIMIA, associé capital, souscrit, appelé non versé, emprunt auprès des établissements de crédit. Les frais de constitution banque les frais qui occasionnent la constitution de l'entreprise هما a priori des frais de constitution. L'appel ديال le deuxième cas هانتوما كما قلنا l'appel ما بقيناش كنتعاملوا بداك لو كونت اللي قلنا associé compte d'apport en numéraire non ولينا كنتعاملوا غير associé compte associé capital souscrit appelé non versé ou non appelé. دونك هنا شنو درنا ديبيتينا هاد لو كونت هذا associé capital souscrit appelé non versé associé capital non appelé. شنو وقع هنايا اون بارتي ديال الكابيتال نون ابلي ولات ابلي يعني اون بارتي اللي هي 100,000 ولات ابلي عاوتاني نفس القضيه 400,000 كنانسيستي على هذه غادي نحتاجوها بزاف لافيكتاسيون دو ريزولتا. هاد القضيه هاد لا نوسيون هذا راه لا فالور نومينال ديال الكابيتال هي اللي بلوتو لا فالور نومينال ديال لاكسيون هي اللي كتليبيرا وماشي الكابيتال ماشي لو نومبر دي زاكسيون. لو نومبر دي زاكسيون يغيست انتاكت اللي هو 4000 والكابيتال ولا لابور اون نيميرير يغيست انتاكت اللي هو 400,000. seulement la valeur nominale qui varie ou là qui se libère ماشي qui se varie non. ومن بعد عندنا لا ليبيراسيون هي بنك اسوسيي كابيتال سوسكري نون ابلي. هذا هو الفيديو ديال هذا النهار هذا هضرنا فيه على لا ليبيراسيون ايشلوني وشفنا فيه هذا ليكزرسيس هذا اللي هو بسيط واحد شويه. دونك المره الجايه غادي نشوفوا اكزرسيس واحد اخر باش غادي ندوزو النوسيون جديده اللي هي لافيكتاسيون دو ريزولتا.